هاي بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. رجعت لكم فيديو جديد من بحر شرم. طبعا كلنا عارفين ان بحر شرم بحر جميل، واللي ما راحش يا ريت يجرب يروحها. بس هو بحر ما فيهوش ولا طوبه، وميه صافيه وجو هادي. بجد حاجه جميله. وقدامك شازلونج قريب من البحر، تقدري تشوفي اولادك لو بيلعبوا. طبعا بقى دلوقتي معانا جلاس بوت. الجلاس بوت ده يعني مركب وارضيته ازاز. مركب وارضيته ازاز، وبجد يعني مناظر ولا اروع. بتشوف سمك وانت ماشيه، والشعب المرجانيه برضو. فبصوا الوان السمك جميله. في اسود، وفي لبني، وفي سمكه اسمها سمكه البغبغان ملونه، زي الوان البغبغان كده بالظبط. احنا دلوقتي قدامنا الطحالب. الطحالب اللي انا بقول الشعب المرجانيه. آم، طبعا السمك ليه بيوت، ودي السمكة اللي انا قربت لكم انها اسمها السمكة الطايرة. عشان ال ال سريعة، يعني في المية سريعة جدا. فبس هسيبكم تتفرجوا على الجلاس بوت، يعني الشعب المرجانية والأسماك. فبجد روعة. بنصح كله يجربها اللي في البحور يعني، وفي جلاس بوت يركبها. واللي هيروح شرم يتصور كتير. هو ده اللي انا بقوله، يتصور كتير. يا ريت يا بنات لو اول مره تشوفوا قناتي تشتركوا فيها، عشان نوصل مع بعض 1000 مشترك، فضلا وليس امرا. بصوا دي كبسي كده شباك ازاز، كذا واحد، يعني مش واحد بس، مش بتاعة بس تشوفي منها. لا، ده كل واحد قدامه بتاع ازاز، شباك زي ازاز كده تتفرجي عليه او منه. بس انا كده يعتبر وريتكم بحر شرم من من الاعماق ومن الشط. شايفين بقى من الاعماق ومن الشط؟ حد عمل معاكم كده؟ بس انا كده بقى فوق في المركب، مروحة، مش مروحة يعني راجعة